وتبسمت ذات النقاب وسدت للشيطان باب، حين قال لها: تعقلي وخذي بالأسباب. من سيأتي يطلب يديك وأنت ترتدين الجلباب؟ كيف سيأتي وأنت متخفية في الحجاب؟ سينطفئ جمالك وتذهب زهرة الشباب. أليس لك جمال ورقة تأخذ الألباب؟ ستكوني غريبة ويبتعد عنك الأحباب، وعن حالك يسألونك ويكثر في العتاب. لماذا لا ترتدين حجابا أنيقا وجذاب؟ تبسمت وقالت: أين سأهرب من العذاب؟ هدفي رضا ربي وإليه المتاب، والزواج مكتوب ورزق من الوهاب. لست أرضى بحلوى وقف عليها الذباب، أو بقطعة لحم نهشتها عيون الذئاب. فأنا أعيش عيش الأغراب، وإن بعد عني الأحباب وظنوا أن العقل في غياب. فالقرآن والسنة أعز الأصحاب، وقلبي في حب محمد وآل البيت ذاب. شهادتات می گل سدی برایم، شهادتات لبگار ستد لقایم.